السنين بخبرة المباريات الكبيرة في مواجهة بابكار نياس. العميد نور الدين الضوء الأخضر من الحكم يستعد في هذه اللحظات. أمرابط نور الدين يتقدم. أمرابط نور الدين ينجح أمرابط. تسديدة ممتازة، لم يترك أي فرصة لبابكار. كانت المتابعة لكن لم يتمكن من الوصول للكرة. هنا اللقطة بالقليل من السرعة كان ممكن أن يصل إلى الكرة بابكار لكن بدقة عالية. الآن الركلة الترجيحية الأولى للدفاع الحسني الجديدي أشرف الإدريسي في مواجهة المهدي بن عبيد. يستعيد الإدريسي. أشرف مهدي ينجح. بن عبيد يتصدى. بن عبيد ينجح في التصدي. بن عبيد ينجح في التصدي. ركلة ترجيحية ضائعة. الآن الركلة الترجيحية الثانية للوداد الرياضي الريحي في مواجهة بابكار نياس. في مواجهة بابكار يستعد. التسديد بنجاح. ممتاز. هنا لقطة مشاهدينا الكرام. تنفيذ بهذه الطريقة لم يترك أي فرصة لبابكار نياس. الآن الركلة الترجيحية الثانية. التنفيذ سيكون من سفيان بقدمه اليسرى. أبا عزيز من اللاعبين الذين تألقوا في الموسم الماضي، قدم أداء رائعا. أبا عزيز ينجح بهدوء كبير وبثقة عالية. سفيان أبا عزيز ينجح في التفوق على المهدي بن عبيد. ركلة ترجيحية ناجحة، هي الأولى للدفاع الحسني الجديد في هذه المرحلة المهمة من المباراة. الآن الركلة الترجيحية الثالثة للوداد الرياضي أمين أبو الفتح. أمين أبو الفتح يوجه الموريتاني بابكار نياس. الضوء الأخضر من الحكم. ينجح أمين. ممتاز أمين. التسديد بطريقة ممتازة لحد الآن. بابكار نياس غائب لحد الآن. بابكار نياس يجد صعوبة كبيرة. الآن عبد الرزاق الناقوس، هذا السبق للشباب المحمدية الموسم الأول لقميص الدفاع الحسني الجديد. عبد الرزاق المهدي أم عبد الرزاق الناقوس. ممتاز الناقوس بهدوء كبير. ركلة ترجيحية ناجحة. لحد الآن الوداد الرياضي هو الأقرب للوصول للمباراة النهائية من كأس حميد الهزاز.
هنا في مدينة فاس، والأقرب لمواجهة شباب السويلم الرياضي. حمزة النوري حمزة النوري في مواجهة نياس بابكار. طريقة رائعة، على طريقة اللاعبين الكبار، على طريقة كريستيانو رونالدو. حمزة النوري تنفيذ مثالي من هانوري. عبد الله الزيني، عبد الله الزيني، تنفيذ بطريقة جيدة من عبد الله الزيني. اللقطة أمامكم، لاعب سريع جدا عبد الله الزيني. الآن مشاهدينا الكرام الركلة الترجيحية الخامسة إن كانت ناجحة من أسامة زمراوي، فرسميا الوداد الرياضي سيكون حاضرا في المقابلة النهائية من كأس حميد الهزاز. زمراوي أسامة في مواجهة بابكار. رسميا الوداد الرياضي سيكون حاضرا في المقابلة النهائية من كأس حميد الهزاز. أسامة زمراوي ينجح في التفوق على بابكار نياس بالركلة الترجيحية. الوداد الرياضي يتفوق على دفاع الحسن الجديد ليتمكن من الوصول للمقابلة النهائية. بهذه الصور مشاهدينا الكرام نكون قد وصلنا لنهاية هذه التغطية من هنا من مدينة فاس. كان معكم في الوصف والتعليق خليل فايد. أشكركم على حسن المتابعة. طبعا نلتقي في قادم المواعيد الرياضية، لكن هنا لقطة الركلة الترجيحية الأخيرة التي كانت من تنفيذ أسامة زمراوي. بهذه الصور نودعكم مشاهدينا الكرام. طبعا الوداد الرياضي يحتفل مع جماهيره بهذا التأهل للمقابلة النهائية من كأس حميد الهزاز. أشكركم مشاهدينا الكرام على حسن المتابعة.